الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على نبينا محمد عدد ما ذكرك الذاكرون الأبرار. صل على نبينا محمد عدد ورق الأشجار. صل على نبينا محمد عدد قطر الأمطار. صل على نبينا محمد في الأولين. صل على نبينا محمد في الآخرين. صل على نبينا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك ولا تخزنا يوم العرض عليك. هب لنا عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. يا سامع الدعاء يا كاشف البلاء يا رحمن السماوات والأرض ورحيمهما
اجعلنا من عتقائك في هذه الليلة المباركة أجمعين. اللهم أعتق رقابنا في هذه الليلة المباركة أجمعين. اللهم أعتق رقابنا من النار وأجرنا من دار الخزي والبوار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وزد وبارك على حبيبك ونبيك محمد وعلى آله والصحابة والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.